مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم باذن الله راح ندير معاكم عصير طبيعي بنين لدرجة اللي ما تصورش. نجيب هنايا زوج حبات تشينه اللي كنت قشرتهم ونقيتهم، نحيت لهم هذاك الابيض اللي يجي في الجناب، قطعتهم دوائر. نزيد عليهم حبه تاع قارص حتى هي ثاني اللي نقيتها مليح ونحيت لها العلف وقطعتها دوائر. نزيد عليهم مغرفه تاع السكر، تبقى السكر حسب الرغبة. نزيد عليهم حبه تاع بنان اللي حتى هي ثاني قطعتها دوائر. كما قلت لكم السكر اذا كنت تحبوا الحلو زيدوا مغرفه واحدة اخرى. نزيد عليها كاس تاع ماء. بالنسبة للماء يبقى اختياري، اذا كان حبيتوه خفيف زيدوا الماء، حبيتوه عاقد ديروا كاس واحد يكفي. ونميكسي كل شيء مع بعض. هذا هو القوام اللي كنت باغيته انا، يعني نحبه يكون شوية عاقد. انتم اذا كان حبيتوه خفيف اكيد تقدروا تزيدوا كاس واحد اخر نتاع ماء. هذا هو الشكل النهائي لوصفه اليوم، نتمنى انه تنال اعجابكم. اذا كان عجبكم الفيديو عجبتكم الوصفة ما تنسونيش بالدعم تاعكم. دمتم اوفياء الى فيديو اخر باذن الله، وبسلامه.